بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. نتحدث في هذه الليلة تحت عنوان: ما الخلق المفقود في المطففين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ما الخلق المفقود في المطففين؟ هل هو القناعة؟ من قصر التطفيف على الميزان والمكيال يظن إنه القناعة، ومن قال إنه أعم من ذلك طلب مفقودا أخلاقيا آخر. ما الذي يبعث محبا لنفسه أن يرى الخير قريبا منه وفي متناوله ولا يحوزه؟ ابحث عن علة أخرى، ابحث عن التعصب، ابحث عن عدم التسامح، عن الأنانية المفرطة وتضخم الذات والتمحور والتحلق حولها. في عالم الأفكار والعقائد تنشط سوق التطفيف أعظم من سوق المتاع، فالكل فيها مطفف إلا من رحم ربك. هل ترى مقرا لمختلف بالحق؟ وهل ترى مقرا على نفسه بالحق؟ بربك أين هم؟ أين هم الشاهدون على أنفسهم بالحق في عالم المعتقدات والأفكار؟ قد نبصر الحق في الذي عنده الآخر، والباطل في الذي عندنا ما نحن عليه، ولكننا نتعصب أن نقر به. فهذا هو التطفيف الكبير والخطير. فهل من بريء؟ قد لا نجد أن فيما عند غيرنا حقا محضا، ونعلم أن فيما نحن عليه حق مختلط بباطل، والتطفيف يدفعنا لإنكار نصيبه من الحق وستر نصيبنا من الباطل. إن أحوج ما نحتاجه في رحلة المعتقدات هو التسامح، لأنه مفتاح التحرر من التعصب ومفتاح الانفتاح على الآخر. نعم، إنه التسامح. التسامح مفتاح باب لتحرر شخص، وما أن يفتح ذلك الباب ستدرك إنك ذلك الشخص. التسامح ليس أن تتجاوز عن خطأ الغير في حقك وأنت قادر على الاقتصاص وحاسب، بل أن تسمح للغير أن ينال حقه وأنت قادر على منعه. إنه إيمانك بأن لكل فرد الحق في نيل فرصته بالمساواة مع غيره، وأن الأقوياء يجب أن لا يستغلوا قوتهم في الأنانية ومنع الآخر الأضعف من تحقيق النجاح وفق مصالحه، بل على العكس، مهما تمتعوا بعناصر القوة المتسامحون فإنهم يردفون بها من لا قوة له ليعيش معهم بأمل أنه قادر على النجاح. التسامح محبة لا شفقة. التسامح ليس أن تعين الضعيف شفقة، بل أن تفتح له طريق الاقتدار.
هناك مقدار ضخم من الحرية التي تنبع حين لا تأخذ شيئا بطريقة شخصية. فنجاح الآخرين ليس فشلك، تقدمهم ليس تأخرك، غناهم ليس فقرك، بل غناهم غناك، ونجاحهم نجاحك، وفشلهم فشلك. المتسامح يفرح لكل خير يناله أو ينال غيره، ويحزن لكل شر يصيبه أو يصيب غيره. ذلك أنه يؤمن حقا بأن الحياة ميسرة فرصا، وأن التفاوت النسبي هو طريق لانتقال الطاقة فيها، فمن أعطي طاقة أعلى فإنما ليمد الأقل طاقة ليأخذ المحبة. تمد وتأخذ المحبة. فحين تصل إلى هذه المرحلة ستتفاجأ كم قد تحررت، كم قد تحررت من كل القيود التي تكبل أصحاب الأنانية، التعصب، الكراهية، ذوي الخطوات الثقيلة، زراع الحسد والغيرة واللؤم، التعساء مهما ملكوا، الذين لا يعجبهم أن يكتب كل امرئ صحيفته بحرية، يريدون أن يملوا على الناس صحائفهم كفعل الشيطان. الشيطان وحده وجنده فقط هم من يريدون كتابة صحائف أعمال الناس وفق ما يغوون. وأما المتسامحون فيعينون الغير بإرادته على كتابة صحيفته بالخير بالدلالة عليه. هناك 3 أسباب أساسية تجعل الناس مطففين: عدم محبتهم لأنفسهم، اعتبار الآخر تهديدا لهم، الغيرة من الآخر، وكلها بنات الكراهية. فحين تكون الكراهية هي المشاعر السائدة بين المختلفين فإنهم ينظرون لبعضهم كتهديد، ومن ثم يغار كل طرف من نجاحات الآخر ويحسده ويعمل على إسقاطه وإفشاله. فالكراهية مفتاح القطيعة كما المحبة مفتاح البر. فإذا ما تمكنت الشياطين من إيقاد نار الكراهية فقد توفر لآلة الدمار وقودها. ولهذا ترى الدين القويم يحرص على مضادات الكراهية كالتسامح والمحبة والإعذار والبر بالناس والإحسان إليهم وتحمل الإساءة وتبادل التحية بالسلام والتهادي، بل وإيثار الآخر على النفس وإشاعة المعروف وإماتة المنكر والظلم والعدوان والكرم وحسن الضيافة وحفظ الرحم وحفظ الجار والصدقة والزكاة والإطعام. فكل الدين يعمل على قتل عناصر الكراهية وفتح أبواب المحبة. ومن لم يلتفت لهذا الأمر فقد غفل عن جوهر الدين ولم يفهم حقيقة مراده وضل عنه وهو فيه. فقد يعمل شيئا مما سبق قليله أو كثيره دون وعي إلا بقراءة دفتر الدرجات كم حصل منها، فيفعل بلا محبة، وحينها كأنه لم يفعل، أو كأنه قد ألقى التراب في طعام ثم قدمه لجاره. الدين كله محبة،
وللمحبة. فتأمل فيما سبق من خصال المؤمنين تجد ذلك واضحا. وكل عمل يدفع إلى عكس المحبة بين الناس ويؤجج الكراهية والفرقة بينهم فهو من خطوات الشيطان لإغراء العداوة. فهذه خطوات الشيطان بين الناس 3 خطوات تعاكس ال3 السابقة. الخطوة الأولى العزل، ثم التقسيم، ثم الهزيمة. العزل والتقسيم والهزيمة. والعزل أداته عدم المحبة للآخر واعتباره تهديداً والغيرة منه، فهذه الخطوة الأهم. فإذا ما تمكنت الكراهية بين الناس قسمتهم فرقاً ومذاهب وأحزاباً متحاربة لا متعاونة، متدابرة لا تتقابل، متقاطعة لا تتواصل، لا يثق بعضها ببعض لأنها لا تحب بعضها. كل لا يرى سوى نفسه ولا يهمه غير أمره، وهو ما تراه مهيمنا على العالم، كل حزب بما لديهم فرحون. والعزل بالكراهية والخوف من الآخر واعتباره تهديداً والغيرة منه والحسد له هي الخطوة الأولى والأهم في العمل الشيطاني، لأن البقية تتبعها بالضرورة تتبعها. فكل معتزلين ينقسمون بالضرورة، ينقسمون عن بعضهم، فيصبح كل طرف يعتبر نفسه الوحيد المستحق، وهكذا يتقسم الناس وبينهم الشر والنفور والصدود. فإذا ما تقسموا فاز الشيطان وهزم الإنسان، لأنه دخل في دوامة التدمير الذاتي، فهو الآن من سينفذ خطط الشيطان بنفسه في نفسه. والأدوات والوسائل متوفرة متنوعة كافية لاستدمار التدمير إلى منتهى الزمان. فأدوات الشيطان في العزل هي كل ما يغري العداوة بين الناس، كالكراهية للآخر وحسده والخوف منه وعدم احترامه والاستعلاء عليه بعصبية عرقية أو دينية أو طبقية أو ثقافية، أو بالبخل وخوف الفقر بما يمنع التعاون على البر، أو استنجاسه واستقذاره، أو بالطمع فيما تحت يد الآخر من أرض ونعمة، أو بخسه وغشه، إلى آخر ما هناك من أخلاق رديئة تصنع الحواجز المفرقة بين الناس لئلا يتعارفوا ويتعاونوا على البر ويحترم بعضهم بعضا، ومن ثم يتحابون. تفعل الكراهية فعلها الشيطاني في الأمم والشعوب والمكونات الدينية والمذهبية والعرقية والحزبية وبين كل الزمر، وهذا مشهود في عالم السياسة الدولية، سواء على مستوى الأمم أو على مستوى الأمة الواحدة. فدائما هناك مطففون يستوفون ويخسرون ولا يحبون الآخر، والأمر نفسه يجري بين الأفراد بعضهم مع الآخر بنفس الطبائع ونفس الوسائل ونفس الجوانب. فآلة الكراهية المدمرة تشتغل في كلا الجانبين الفردي والجمعي، في البلد الواحد وبين البلدان،
في المؤسسات الوطنية والأممية، فمحال أن يفلح من الكراهية إدامه. السعداء لا يضيعون وقتهم في الكراهية وصناعة البغضاء، فالسعيد محب لنفسه ومحب لغيره ومحب للحياة، ولذلك علينا أن نكتشف سر السعادة، فإذا ما تمكنا من السعادة فسنحب الآخرين، وإذا ما تمكنا من المحبة فسنكون سعداء ونسعد الآخرين. فكما أن الكراهية مفتاح كل شر، فالمحبة مفتاح كل خير، لأنها بوابة السعادة. فعلينا أن نتعلم كيف نكون سعداء. المطففون يظنون أنها في الأخذ والأثرة والأنانية، بينما هي في العطاء والإيثار والغيرية، ولهذا فهم يبحثون عن السعادة في غير موضعها فلن يجدوها. ومن يفقد المحبة يحرم السعادة. فنظرته سوداوية، تعجب من ملوك الدنيا يقدرون على امتلاك حب شعوبهم بالعطاء، فيؤثرون عليها متعة الحاجات والممتلكات. يسعدهم المركب الفخم والقصر الفخم والكرسي الفخم، بينما أفخم وأعظم الكراسي تنتظرهم فوق أكتاف شعوبهم. يبحثون عن أمنهم بالحراس، وقلوب شعوبهم بالمحبة الدرع الأكبر. فعظمة الملوك الحقيقية حين ترفعها شعوبها على عروش القلوب. أفلا يرون ذلك جليا في التاريخ؟ إن كان في حياة المرء أمر من الله يجري فلا وقت لديه ليكره الآخرين. أليس في الأرض سعة للجميع خير للجميع؟ فإن كان الأمر كذلك فعلام الحسد والكراهية؟ ولم التوقف عن العمل والانشغال بكره الناجحين بدل العمل على النجاح؟ الرضا ثمرة يمكن اجتناؤها، وهو مفتاح تقبل الحياة بمختلف ظروفها على أنها شيء من الله. فإن كانت رخاء شكروا وأعطوا، وإن كانت شدة صبروا وانتظروا اليسر بعد العسر. فالدنيا جدل بينهما، لا رخاء يدوم ولا شدة. هكذا أمر الله يجري في حياتهم، فلا يلقون بنكدهم على الآخرين، ولا يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. فكل أيا يكن حاله، شدته ورخاؤه، لن ينال من الدنيا جميع خيراتها. وما الذي يضيرنا إن نال؟ فلا سعادة إلا بالرضا، فيرضون فيسعدون. والذين يكرهون الآخرين فيهم أمر خطأ أجهض أرواحهم، فجعل أنفسهم في وحشة وبؤس. إنهم يظنون أن الخير والسعادة لا تنقسم، فإما لهم أو لغيرهم، فإن كان لغيرهم نصيب فهو على حسابهم. فهؤلاء لن يتورعوا بعد ذلك من جعل الآخرين بؤساء مثلهم أو أشد، لأنهم ينظرون للآخر نظرة المسروق. فالناجح من نجاحهم اقتطع، والغني من ثرواتهم سرق، والوجيه عن وجاهتهم منع. ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. والسعيد سعيد حتى وإن حرم من كل شيء، حرم الزوجة، حرم الولد، حرم المال، حرم الصحة، حرم إلى آخره.
يظل سعيدا، لأنهم وقعوا على كنز السعادة، وأنها ليست في الأشياء بل في الرضا. فهناك سعداء لم يتزوجوا، وسعداء لم ينجبوا، وسعداء فقراء، كل ذلك يتحقق بالرضا بالموجود والأمل في المنشود. فعند الله مغانم كثيرة لا يلتفت لها المطففون. أغنياء يبذلون أموالهم لينالوا حب الناس، فلا ينالونه إلا زائفا قد شوهته المطامع. وبسطاء مباركون ميمونون تتلقاهم الوجوه بالبشرى والصدور بالترحيب أينما حلوا، قد وسعتهم القلوب بالمحبة، وهم لا يملكون ما يعطونه للناس سوى المحبة والبشاشة والنصيحة والخدمة المخلصة، فهم في نعمة لا يفهمها المترفون المعجبون بثيابهم المطرزة وبراذينهم المهملجة. هل وجدت أشخاصا لؤماء خسيسين يكرهون الناس ويمقتونهم لأنهم تزوجوا أو أنجبوا أو ملكوا أو تفوقوا أو أبدعوا، أو أن لهم طلعة مشرقة وطلة بهية أو منطق ساحر أو فطنة لماحة وذكاء وقاد إلى آخره من نعم الله؟ فهؤلاء لا يحبون أنفسهم فعلا حين يحرقون أنفس ما لديهم في مثل هذا، متغافلين عما لديهم من مواهب لا تقل قيمة عن غيرهم، فكيف لهم أن يحبوا غيرهم؟ فهم نكديون، نفوسهم شحيحة وأرواحهم ليست في محلها. وأحيانا محاولة إنقاذ أحدهم مما هو فيه رغما عنه هو أشبه بالقضاء عليه. ليست المشكلة في الآخرين بل في أنفسنا، في فهمنا للأمور والتعبير عنها بأسوأ ما يمكن. لذا سنجد في كل شيء خطأ، فنعنف أنفسنا طوال الوقت فقط لأننا فشلنا في فعل كذا أو كذا، وسنفعل مثل ذلك وأشد منه في الآخرين، وهكذا سنعتبر الآخر تهديدا لنا على كل حال. وقد تلاحظ ذلك بوضوح في المجال العملي. قد نرى الآتي تهديدا لنا وحسب، لا نعرف عن هذا الآتي شيئا غير التهديد لنا. ربما هو الأكثر إنسانية لنا، إلا أنه سيبقى تهديدا بالنسبة لنا في الواقع، فنختزل هذا الآخر في أضيق حدود ممكنة وندينه سلبيا فقط لمجرد حضوره أو وجوده بيننا. وهكذا عدم محبتنا لأنفسنا لأننا فشلنا، واعتبارنا الآخر الناجح تهديدا لنا، وتسعير نار الغيرة ضده، عزلنا أنفسنا عنه، فأصبحنا بهذا قسمين، وكل قسمة قابلة لقسمة أخرى. ومتى اشتعلت نار الغيرة فذلك أكبر دليل على هزيمة المرء. فهذه خطوات الشيطان بين الناس، وهي العزل والتقسيم والهزيمة. فليس ثمة ما يحسب له حساب سوى الخطوة الأولى، العزل، لأنها ثمرة الكراهية أو عدم المحبة، والبقية تتبعها حتما، كالسلم الكهربائي، ما أن تضع قدميك على أول عتباته حتى يأخذك لوجهته ويرميك في محطته رغما عنك، في طريق ذي اتجاه واحد لتنضم إلى أتباع الشيطان. في الحلقة القادمة نتحدث حول
جوهر خسارة المطففين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.